السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نشوفوه اليوم ان شاء الله. كنا هضرنا قبل، كنت وعدتكم باش غنهضروا، كنا غنخدموا لا باز. يعني لا باز شنو هي الاساس ديال لا توبوغرافي. كنا هضرنا شويه على توبوجين، ولكن بغينا نطرقوا لاهم حاجه. ديجا وعدتكم انه خصنا نخدموا لا باز. يعني الا بغيتي مثلا تعرف البروغرام ديال التوبوغرافي اللي هو توبوجي اللي كيخدموا به 90% ديال لي توبوغراف، هو خصك تعرف كيفاش كيخدم. يعني شنو لا باز على من كيعتمد. يعني الا بغيتي تعرف واحد الرايون كيفاش خدام، خاصك تعرف كيفاش التوبوجين كيخدم، كيفاش كيفهم هو داك. يعني شنو خاصك تعطيه، شنو الحوايج اللي ما خصكش تعطيه. وهادشي هذا ما تعرفو الا خدمتي لا باز. الا ما خدمتيش لا باز راه ما عندك ما تعطيه. شحال من حاجه تقدرش ديرها في التيران تجيبها غلطه. شحال من حاجه غادي مثلا تبغي توحل في التيران، عندك يوقع لك شي مشكل، الا ما كنتيش عارف كيفاش غدير تخدم. يعني الا ما عرفتيش لا باز مناش غتنطلق، وشنو الحوايج اللي مهمين وشنو الحوايج اللي اساسيين، راه ما يمكنلكش تخدم. لهذا غادي اليوم ان شاء الله غادي نحاول نهضروا على واحد الحاجه مهمه، وهي كالتالي. انا غادي عندنا مثلا نطرحوا البروبليم باش نعرفوا شنو الاشكاليه. عندنا مثلا هذا، نسميو هنا ا، نسميو هنا بي، نسميو هنايا سي، مثلث ا بي سي. عندنا نعطيو هادي نسميوها سي صغيرة، نعطيوها مثلا 50 متر مثلا. هادي نسميوها بي صغيرة، نعطيوها 45 متر. وهادي نسميوها ا صغيرة، نخليوها تساوي، نخليوها مجهولة، يعني ما عندناش. هاد الزاوية هادي نسميوها مثلا الفا، وهادي مثلا نسميوها مثلا لامدا، وهادي مثلا نسميوها تيتا، وهادي نسميوها مثلا لامدا. نجيو ونعطيو لهاد الزاوية هادي، نعطيوها مثلا كتساوي لنا، نهضرو إما بالكراد وإما بالسينيس. يعني نجيو نعطيوها واحد الزاوية، شحال نعطيوها تقريبا 290، نعطيوها مثلا 80. تساوي مثلا نخليوها غير بالسينيس، مثلا بالسينيس باش نخليوها عفوا غير بالدوكري باش نشوفو باش تجينا ساهلة باش بلا منحول. وهادي مثلا نعطيوها 60. هاد الزاوية هادي ما غنعطيوها والو حتى هي، خصنا نقلبو عليها نشوفو شحال كتساوي لنا. لنفرض مثلا انه عندنا مثلا هنايا واحد لوبستاكل، عندنا مثلا واحد الواد دايز من هنا. اللي مكيمكنناش يخلينا مثلا نستاسيونيو هنايا، ميمكنناش نستاسيونيو هنا. يعني باش نعرفو هاد الزاوية هادي ميمكنناش نستاسيونيو هنا. يعني نقدرو نحسبو المسافة. مثلا عندنا واحد ستاسيون اللي الكترونيك اللي من الجداد اللي يعني ما كيحتاج بريزم، اوتوماتيكمون كيحسب لك المسافه. يعني في اي بوين بغيتيها كيحسبها لك. ولكن ما عندناش طريقه كيفاش نجيو يعني نستاسيونيو هنا باش نعرفوا هاد الزاويه عندنا بين هادي وهادي. شنو كاين؟ واش نبقاو واقفين؟ ما يمكنش. كاين ديما الحل اللي كيتسمى لوا
هو السينوس. هذا واحد القانون تكونوا ربما سمعتوا به. قانون شنو كيقولك ان اي مسافه، يعني اي مسافه، مثلا هاد المسافه بي، مثلا نديرها بواحد اللون مغير باش تبان، مثلا مسافه بي على السينوس الزاويه المقابله ديالها، السينوس ديال هاد الزاويه هادي على السينوس ديال هاد السينوس ديال لامدا كيساوي لنا، نبدلو اللون نديروه بالأحمر. شنو كيساوي لنا هاد الضلع هذا على الزاوية المقابلة ديالو، كيساوي لنا مثلا هي سي صغيرة على سينوس تيتا، ديرها زاوية وهادي تا هي زاوية. شنو كيعني هذا؟ كيعني هذا هاد سينوس شنو كيساوي لنا؟ كيعاود يساوي لنا هي شنو بقى لنا هاد الضلع هذا على هاد، قلنا كيساوي لنا سي على سينوس الزاوية المقابلة ديالو، كيساوي لنا أ، يعني هاد أ هادي أ صغيرة على ألفا، سينوس ألفا، عفوا سينوس ألفا. يعني حنا معندناش هاد أ ومعندناش هادي، بغينا نحسبوهم، شنو غنجيو نديرو؟ غنجيو نديرو طبعا أن عندنا قلنا بي كوني ها هي، وهادي معندناش كوني، كنجيو شنو عندنا سي كوني وعندنا هادي كوني، يعني غنجيو نديرو. حاولت هنايا باش يعني حاولت ننظم لكم شي شويه هادشي هذا باش يبان، باش نحسبوه يجينا داكشي هو هذاك، ما نتخربقوش. حاولت نخوي شي شويه هادو ونعطي قيم صحاح، يعني قبيله عطيتهم اعتباطيا. دابا غادي نشوفو نديرو ابليكاسيون نيميريك. عندنا قلنا هاد ا هادي هي اللي كنقلبو عليها، هاد ا هادي هي اللي كنقلبو عليها، ما عرفناش شحال، وعندنا هادي حتى هي كنقلبو عليها، عندنا انكوني. شنو غادي نجيو نديرو نشوفو هاد السي هي عندنا كوني هادي وهادي نمشي بهم، نجيو نديرو ابليكاسيون نيميريك ديالها. السي عندنا شحال هي 50 على سينوس تيتا قلنا هي 53 على سينوس، باش تبان لكم سينوس 53 دائما كما قلنا دائما بالدوغري واخرى بالمتر، ولا هذا كانوا كاملين بالسنتيمتر ماشي مشكل، وهذا كانوا بالكرات ماشي مشكل. يعني دائما خص تكون نفس الوحده عندهم كاملين، يعني بحال هادي بحال هادي بحال هادي. ميمكنش بعتي مرة تكون الكراد وهادي يعني الدوغري وتخدم بيهم، راه بعتي خطرا كيعطيوك دي بياج هنايا. يعني خصك ترد 53 كتساوي لنا، نبداو حنا بهادي يعني كنقلبو على الضلع على سينوس ألفا هي 81. عفوا كنت نعتذر منكم على هاد الكتابة هادي، عندي كتابة هي هنا. شنو غنديرو دابا؟ نديرو هاد الصفر هذا. شنو كنديرو هي عندنا هادي في هادي كتساوي لنا هي هادي في هادي، يعني هادي في هادي تساوي لنا هي هادي في هادي. يعني بغينا نخرجو أ، نمشيو مباشرة نديرو هي أ كتساوي لنا أ كتساوي لنا هي 50 سينوس 81، عفوا هادي سينوس 81 على سينوس 53. سينوس 53
كتساوي لنا، نحسبوها بالكالكيلاتريس ونشوفو شحال غتعطينا. نحسبها ونرد عليكم. عندنا 50 سينيس 81 على سينيس 59 كتساوي لنا هي 61.83. اللي كتساوي لنا كتساوي لنا 61. يمكن لكم تأكدوا بالكالكيلاتريس ديالكم. 83. كذلك غادي نجيو نحسبو هاد المرة هادي الزاوية. عند مثلا الزاوية شنو غنجيو نديرو؟ هي كتساوي لنا هادي 50 سينس 53 على سي اللي هي قلنا شحال عندنا سي هي 50 على 50. بكل سهولة غادي نجيو 50 سينيس هاد الداتا هادي. نرجعو نحسبوها. نديرو سينيس، متنساوش سينيس داتا كيساوي لنا هي سينيس داتا. شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هي 50 سينيس 53. 50 سينيس 53 نحسبها ونرد عليكم على 50 سينيس 53 على 50. عفوا هادي عندنا، نشوف نتأكد. هادي عندنا هي 45. عفوا هادي راه 45 ماشي 50. هادي راها 45. داكشي جيت نديرها في كالكيلاتريس وبقيت داكشي. يعني 45 سينيس 53. نعاود نمسحها في كالكيلاتريس. 45 سينيس 53 مقسومة على 50 تساوي لنا 0.71. وهادي كتساوي لنا 0.71. ونجيو لهنا نديرو الفا كتساوي لنا هي سينيس موان زان، يعني دارك سينيس موان زان ديال هاد 0.71. 87. نمسحو واحد البارتي هادي باش نشوفو شحال كتساوي لنا. نشوفو شحال كتساوي لنا. قلنا سينيس موان زان ديال 0.71 كتساوي لنا هي 45 دوغري. 45 دوغري. إلا جينا 45.94 45.94 دوغري دي هي تقريبا 46 دوغري. إلا جينا لهنا وحسبنا درنا كان عندكم الكالكول هنايا، درنا هاد الزاوية زائد هادي غتعطينا تقريبا، هادي غتعطينا تقريبا 46 دوغري. غنجيو نشوفوها. هاهي عندنا واحد لابليكاسيون هنايا، عندنا 81 زاوية 53 وهادي 46. وهاد المسافة ديالي كنا قلبنا عليها قبيلة. نشوفو باقا ها هي قدامكم 61.83. يعني داكشي إلا لقينا نيت 61.83
83. وهادشي اللي كاين اخوتي. ومهم هادي الطريقة ديال لغة سينيس. ومازال عندنا واحد الطريقة أخرى هي ديال بيتاغور جينيراليزي، مازال غنشوفوها إن شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.